غنشوفوا gestion des GST de vie. Donc une fois décompressé ça في الدوسي كيكون فيه plusieurs dossiers. Donc غنشوفوا l'application هي هذيك غنتريو suivant type تبان لينا هنايا GST de vie.exe هو application فيه 12 كيلو. دونك غنديرو exécution ديال GST de vie. هنا كندخلو بسوبرفيزور في الاول المود باس راه فيكسيتو سوبرفيزور. دونك غنديرو اوكي نديرو لا كونيكسيون لا بروميير فيرسيون هادي. دونك اون فوا طلعت لينا لابليكاسيون غيخرج لنا بحال هكا ان منيو فيه سوسيتي فيه لي زارتيكل. Donc les articles, les clients, les fournisseurs, les achats, la production. La production fait les devis contrat commande. Pour l'instant d'abord on chauffe les articles. Les articles هما les stocks سميتو. دونك هنا الا بغينا نزيدو شي article كنديرو نوفو. كنبداو هنا السميه ديال بورت مثلا MXH مثلا هذه ريفيرونس ديالها R دونك 150. دونك هنا اون فوا كملنا ديزينياسيون كنجيو الريفيرونس كيعطينا اوتوماتيكمون ريفيرونس كيشوف بورت 003. وهنا في لي فامي مازال هنا في لي كاتيجوري خصنا ندخلوها في لي بورت. دونك خصنا ندخلو لي فامي ولي كاتيجوري. الكاتيجوري هما اللي فاش غنديرو لي زاكسيسوار لي كيسون لي زيليكتريك ما كاع لي مان دوفر هما علاش غيتكلاساو لينا في الدوفي. دونك اون فوا ولا عندنا نقدروا ندخلوا بري دو فونت بري دو مي بري داشا هادشي غنشوفوه من بعد. دونك هنا مثلا بري لا طريف اللي غادي تكون عند هاد البورت 2.30 بحال هكا ونقدروا ندخلوا التيفيا ديالها 20% ونديروا ابليكي. دونك كيجينا كيكون عندنا بورت هذاك اللي دخلنا هو هذا. دونك عندنا لا ليست ديال لي زارتيكل هنا كنشوف نقدروا ندخلوا حتى ليماج ديالو. دونك نديرو فيرمي. دونك غيتزاد عندنا هذاك لارتيكل كيلكو بار في هاد لا ليست جلوبال ديال لي زارتيكل. هنا لي زارتيكل عندنا لا بارتي ستوك ديالو سويفي ديالو ستوك لي زاشا وسميتو. بور لانستون حنا غنمشيو ديريكتومون برودكسيون دو في هي اللي مهمه عندنا بور لانستون. Donc commande ou devis هو c'est une commande en phase de préparation. Une fois validée كتولي une commande من بعد ديك la commande في la réception ديالها ولا في construction ديالها غتولي une BL من بعد عاوتاني BL غتولي une facture. دونك هنايا كنشوفوا هنايا كيعطينا une fois درنا نوفو راه كيعطينا نيميرو 4 5 وهكا une série. هنا كيعطينا لا دات هنا كيعطينا ستاتيو ديال هاد البوند كوموند ولا هاد دوفي واش بريباراسيون اون كور ولا رياليزي ولا انولي. هنا لا ليفريزون هنا كنشوفوا لي كليون نقدروا نوركوا على هذه كيعطينا كاع لا ليست ديال لي كليون ما عندناش نقدروا نسيزيوه من هنا. غنديروا كمال مثلا هنا نديروا اونطري كيشوف واش كمال كاين ولا ما كاينش. الا ما كاينش كيقول لك ما كاينش. دونك كيحل لنا لا فونيتر باش نزيدوا هذا كمال. دونك كندخلوا كاع لي زانفورماسيون ديالو لادريس كازا وهكذا ابليكي. دونك هو تزاد غنديرو فيرمي. دونك هو كمال افيك ريفيرونس ديالو. نقدروا هنا نسيزيو واحد لادريس ديال ايموبل 3 كازا هكا ان اكزومبل. هنا اون فوا دابا دخلنا هاد لونطيط غنديرو اف 10 ولا ابليكي. دونك كيجينا هاد لا زون ديال لي زارتيكل. دونك غنديرو اف 5 اولا كنوركو هنا كيعطينا كاع لي زارتيكل. هنا نقدروا نفلتريو على حساب ديزيناسيون ولا على حساب كاتيجوري. مثلا هنا نديرو غير بورت كيعجبنا كاع اللي فيه بورت هنا. اولا نقدروا نديرو حنا درنا غنديرو كيسون فوالا كيجبنا كاع لي كيسون اللي فيهم كيسون هنايا. دونك غنديرو دوبل كليك على واحد فيهم كيجينا كيسون هنايا ديمونسيون. دونك نقدروا نسيزيو ديمونسيون ديالو 10 multiplié par 80 و لا كونتيتي. دونك غنسيزيو لا كونتيتي ديال هاد لي كيسون. لو بري حيت ما درناش شاك فوا خصنا نسيزيو. هنا كيحسب لينا هنا تيفيا نقدروا نسيزيوها الا ما كانش في الارتيكل. دونك كيعطينا هنايا التوتال.
هنا bénéfice prix de revient prix d'achat نقدروا نماسكيوهم كنجيو لهنا sélectionner colonne donc prix d'achat prix de revient bénéfice donc باش تبقى عندنا هنا juste اوكي دونك كنجيو هنا نورمالمون نقدر نزيد واحد ان ديزينياسيون ليبر هنا لارتيكل اللي عندنا في ستوك ولكن هنا نقدر نعمروه بواحد شي انفورماسيون كبيره نقدر نديرو كيسون نقدروا نديرو ريفيرونس السميه ديالو hauteur نديرو 100 1000 couleur مثلا بحال هكا couleur gris garantie un an وهكذا يعني نقدروا نسيزيو هنا توت لي زانفورماسيون اللي هي هما تابعين هاد لا لين ديال هاد الارتيكل دونك كنجيو عاوتاني F5 عاوتاني ميم شونز دونك كنختاروا مثلا لي كاتيجوري بغينا نجبدو كاع لي اكسسوار كيجبد لنا اكسسوار دونك بواني دونك كيجبد لنا بواني دونك غنديرو لا كونتيتي ديالو 6 ونديرو هنايا 98 فاصلة 30 هنا نديرو 20%. دونك غنديرو ابليكي ونقدروا من بعد نخرجوا هذا امبريمي هاد دوفي هاد كوموند من 3 موديل نقدروا نشوفوهم ثلاثه دونك لا بروميير موديل عندنا فيه juste l'article désignation dimension catégorie ou la quantité وكيدير لينا الجروبمون بار كيسون بحال دابا الكاتيجوري اللي كيسون غيجبد لينا لا سوم ديالهم ويحط لينا كاتيجوري اكسسوار غيحط لينا لا سوم ديالهم اوكي نديرو عاوتاني هادي ونديرو نختارو نمشيو كاع ان دوفي اللي هو بلو لارج بحال هذا دونك نديرو امبريمي شتي هاد ديزيناسيون اللي بغا كبير دونك الا مشينا لهذا يعطينا كل جروب لي بورت بوحدهم اكسسوار عندنا فيه دو زارتيكل جامع لينا لا سوم ديالهم هنا دونك امبريمي موديل بي غيعطينا ما كيجمعهمش لينا ما كيديرش لينا لا سوم بار كاتيجوري لا تخوازيام هي موديل سي هي اللي مهمه هي كيحط لينا لارتيكل وكيحط لنا دوزيام ارتيكل وكيحط لنا داك ديزيناسيون ليبر الكبيره اللي حطيناها وكيحط لنا لي بورت هما دو بورت كيحط لنا لا سوم ديالهم لي كونتيتي لنا جوج على 12 كيعطينا 14 و لا سوم اكزاكتومون كاين اريتي لو بريزون بون دو كوموند نقدروا نسميوها ديك الساعه دوفي ولا بون دو كوموند دونك هذه نقدروا نامبريميوها نقدروا نصيفطوها للبي دي اف نقدروا نصيفطوها بار ايميل دونك هذا هو الدوفي لا سيزي فيه لي تري سامبل وحتى الريغلومون كاين عاوتاني ريغلومون كليون غنشوفوه من بعد وكاين لي فونت كاين ريغلومون لي فونت في بون بي ال لي فاكتور لي زافوار لي ريغلومون كليون يعني هاد لو كليون يقدر يدير لينا ان دوفي ولا اون بون كوموند يقدر يخلص لينا افون كاع ما نبداو الخدمه اون افونس دونك كتكون في ريغلومون كليون دونك بالنسبه لا ريشيرش ديال شي بون كوموند نقدروا نقلبوا هكا نمشيو للنيميرو 2 اوكي دونك وعندنا لا ليست ديال لي بون كوموند لا ليست ديال لي بون كوموند اون فوا سيزيناهم كيعطيو لينا هكا دونك لا ليست avec les clients les remises les totaux ديال لي مونطون ديالهم وعندنا سيتوياسيون ديتايي كيعطينا كل بون كوموند ولا كل دوفي لا فاز ديالو دونك نقدروا نخرجوا مثلا هذه امبريمي ونديروا ليها دونك كيعطينا كامل عنده هاد البون كوموند وهما كل واحد والدوفي ديالو ولا بون كوموند وحتى ليطاب ديالو بريباراسيون ولا اونكو ولا سميتو والتوتال ديال هاد لي كوموند الاولانيين دونك هادي هي لابليكاسيون بالنسبه ل نورمالمون كاينين
كاين شي حوايج اخرين هنا غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. نتمنى يكون هذا في حسن ظنكم، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك نديرو فيشي